واش انا باغي يصيفطني راجل رئيس للحبس؟ علاش؟ على رايه اردها انني مع داعش. هادشي راه ما كيدخلش العقل. انا خوتي جايين هاجمين عليا البوليس ديال ديغوس اللي كيخرجوا كيبانوا على العينين ديالهم. انا خوتي استدعيت من طرف القاضي ديال التحقيق من 10 الصباح حتى 5:30 ديال العشيه، لا ماكله لا شراب لا حتى شي حاجه، انا ومحامي دولي من الجزائر والمحامي ديالي والقاضي والمترجم والكاتب، جلسه مغلقه. اش درت انا؟ اش درت اخوتي؟ فهموني انا المغاربه، اشنو درت؟ المغاربة اللي قالوا كلنا رباب، انا راه خاص الهضرة ديالي، موضوعي يوصل.